يا آمنة بشراك سبحان من أعطاك بحملك بمحمد رب السماء هناك بالمصطفى سعدك وجب لما حملت في رجب بالمصطفى سعدك وجب لما حملت في رجب وما ترى منه تعب هذا نبي زاكي شعبان شهر ثاني والنور منه باني هو صاحب القرآن وربنا أعطاك رمضان جاءك بالهنا يا آمنة نلت المنى نزل عليك أمرنا ووحينا أنباك شوال شهر رابع والنور منه ساطع ولد الحبيب راكع ساجد إلى مولاك ذو القعدة جاءك بالوفا وشرفك بالمصطفى وربنا عنك عفا هذا نبي زاكي ذو الحجة سادس شهر يا آمنة يا سعدك الله يجمع شملك بسيد وفاك محرم جاءك بالندى مبشرا بأحمد وما ترى منه ردا هذا نبي زاكي وفي صفر شاع الخبر عن النبي المنتظر وفي صفر شاع الخبر عن النبي المنتظر من أجله انشق القمر وربنا أعطاك وفي ربيع الأول ولد النبي مكمل يا آمنة تأملي نورا به أكساك ولد النبي مختونا مكحلا مدهونا بحاجب مقرونا وحسنه وفاك هذا نبي الأمة قد جاءنا بالرحمة فتح أمامنا الجنة برغم من عاداك سيدنا النبي صلوا عليه اللهم صل وسلم وبارك